لا تجبد السيف، ما كاين والو، تدابز مع الريح. حقرونا الحراس تاع الملك دحمانوس. واش جاب العسكر نتاع الملك دحمانوس ليكم؟ احنا ما رحناش لهم وما جاو عندنا. ما عندك مولاي، نقول لك كامل واش صرا. حنا كنا نلعبوا قدام مملكة تاع عمو دحمانوس. لقمان قالنا نروحوا نسرقوا التشينا. ما عندك بابا، انا ما قلتلهمش نروحوا نسرقوا التشينا، قلت لهم برك نروحوا ندو. ايه، ماشي كيف كيف، ماشي كيف كيف. ونزيد لك عمو مولاي، طلع فوق الشجرة ما حبش يحبط. بابا، كنت حبيتي الحبة الكبيرة فيهم. مولاي لقمان، غاول غاول، دوك يجوا العسكر تاع الملك دحمانوس. صبري ندير الحبة الكبيرة فيهم. اوف، شحال خوافه. جاو هربط هربط، خليتوني وحدي على هكا. سمعوا لي باش انا طلعت في الشجرة. وديتها. حيث كانت الجزائر العاصمة. كي لقمان سمينو مدحدح لحقوهم عطاهم كف. على انت كنت معاهم انت؟ مولاي، خي انت اللي قلت لي تبعوا وين يروح. اه، نسيت كاع. وعلى يا لقمان وليدي وعلى. إن أعجبك هذا الفيديو من قناة ميد نيوز بانكات، فلا تبخل علينا بضغط زر الإعجاب والاشتراك بالقناة، ولكي يصلك كل جديد قم بتفعيل جرس التنبيهات.